الله جل وعلا مريتين سمايين مسفترة عدمك يا رب سبحانه وتعالى نزاد الدنيا لما عنتي أب الدنيا تنبر فجأة دماني أخيرات مسائي قبرا أحواتي حزنايو زلنا دروسناتنا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة أيو نأشتو ملكتاتنا يوم القيامة تباهيلو زسوع إزي قليئو قدم حج تراي قليئو حج بزقوان نازي نرئيو نقرات اللو اتقليئو دماني قنا ديمت ناؤنا من قدو دلنا هنياتو بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة لنا أشتغل نوصل كمينا إتن عبيتي أشراط الساعة نسن انتحر دا أمزين قيامة أفتي بداية مجمرنا قيامة بسيحة خمزلة يردان لذلك انتهي بالأني أنت زي تأمن بمحمد صلى الله عليه وسلم أنت بزنا يمجر الشانبي دي تأمن دخونك تحشك نعا نفتغنع من قدي تودي بالساوي يغربون نفسي ودسب كل شع حبوك تفلت تفتو دحر دا الكايو ورلني خنقرا كادلي انتاي كم ترخبه فليت كادو دحر دا الكايو كل سب انتاي يقبر هاهيلو تمتكا نزخاء بزعبا ناي علامات ناي يوم القيامة انتاي كركبيو دحر دا الكا نسبكت نقرون دحر دا أدليخا انتاي يقبر مالتيو تسني له يسمع لمنتاي طبيعة بني آدم ناي دمزك تفلت سلة دلي مالتيو زي بحسب نريو دلنا مالتيو بزعبا ملكتاتنا يوم القيامة اتدرس تحيزنا يزلنا حجون نفت درسنا نحلف بحسب كنا نريو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد كبرات أحواتي كبرات أحاتي النبي صلى الله عليه وسلم كافتي زنقرنا أدمي يوم القيامة انتاي كركبي زبلوه أموخاء الترائي انتاي علنا انتشار الأمن لهم النبي صلى الله عليه وسلم كأدمي قيامة انتاي كمتسئي لهم أمن سلام كوردين مريتي لهم إذا دماني بعينهم كتريئي وإيهم لهمنا النبي صلى الله عليه وسلم انتهي يبلو أب حديث النبي عليه الصلاة والسلام كزاربون كله لا تقوم الساعة حتى يسير الراكب بين مكة والعراق لا يخاف إلا أن يضل الطريق انتهي لهم جزيه خمسي لما النبي صلى الله عليه وسلم انتهي دخون له سلام دخون له سلام دزرق حلو أبزقوا وانزي حدق يا شاي كاب مكة ناب عراق نخيد طبعا أبزقوا وانزي حجي خنبلن كلنا قام مكة ناب عراق ندي وسط لنا بأير ممكن حنت ساعات توسط تخون ولا ساعات فرغان توسط تخون كن أفتقوا وان حدث ابن عراق نحر دا خيد تباهيلو ممكن ورحق للتورحي وصد له نيرون من تاي بجمال بتي فرس ويبقى أرجيرهم يوم تخدوا نيرهم فنويحي نيرو أبزقوا وان زخجاشون كله بزح شجري ذقات ممنيرو تاي يقات ممنيرو شفاتو أمن قدي يقات ممنيرهم كترتي يقات ممنيرهم حمام يقات فرحي يقات أراويت يقات كل خمزتات يقات ممنيرو زو قداي زنتاي نيرو مالتيو دفرح قداي ودفرح أواني نيرو جن تاي لهم النبي صلى الله عليه وسلم كيزي خمسي لهم زز فرح زي بمولو انتاي كبليو كلقق لهم النبي صلى الله عليه وسلم مالت كاب شفاتو تفرحلو ولا حنتي يلا نفتو أوانتي لهم شعون تاي لهم كم من تاي كم مكة كساب عراق لا يخاف إلا أن يضل الطريق يعني حدا خبختكم سي دفرحوا قداي يبلون بجكا من قد دا يفلت تخوينو سي بزيئة ريتها من قدس ولا بزيئة بيوم كنت تخون دا يدفرحهم بري أنا سب كي كترني شفاتو كي متسوني كي قتلوني جنزبي كي وصدوا لي جلز بها الفرحي ازي اي كقات اموني لهم نبي صلى الله عليه وسلم كل زد ماني ترأيو نبي صلى الله عليه وسلم دبلونا زربازي أبوان عمر بن الخطاب فارس مسكفتا إذا فارس زي أحواتي عباي منقستي إمباير يعني را عباي منقستي يعني را كم زي أبزقوانا أمريكا روسيا ويتشاينا الكات الزاربوا له عبيت منقستات زيئاتا كندي أصوار دلوان كندي أبتحتي أن هاجرات دكايدا كم زعينة هاجر يعني را أبتحتي آخن دي أملخوت نيران هاجرات نيران بتأزاز ناتن زخدا بتأزاز نايمن نايروم زبها الإمباير نيرو كومون من دبهال
ፋርስ ኢምፓየር ዝበሃል ነይሩ እዚኣቶም እንታይ ነይሮም ብምሕር ሓይልናቶም ኣብቲ እዋን ዝነበሮም ብምሕርቲ ዝነበሮም ንግስነት ኣብ ትሕቲኦም ብዙሓት እዮም ዝነብሩ ነይሮም فأمير المؤمنين عمر بن الخطاب أب أوانو زهم سبات زياتهم منجستناتهم أبريسو انتهي غير مالتيو اتهزبناتهم تمنجستناتهم كلهم نابس لمنا آتي بفضل الله عز وجل انتهي كوينو مريتنا يسلمنا مجزاتنا يسلمنا كوينو تهاجراتناتهم أفت أوانتي من مسي مالتيو أزيزبولو النبي عليه الصلاة والسلام مسيو حدث كاب مكة يوصي كساب نام انتهي دقاتو كساب ناب عراق دبصح دفرحو نجر ولا حنت ديبلو سلام امان اوان مسيفت اوانتي كذلك كمت النبي عليه الصلاه والسلام دبلو سبيت ختوصي يا يبلو كم منتاي كاب عدا وصيا حساب مكه حج ختقبر الى عند حرد امصياسي ولا حنت تفرحو يبلان بجكا انتايلوم بجكا زبئي نتي احاناتا نخيب العلان تزي كوينو قالوا تفرحو ولا حنت يبلان دبلوون اذ كل زلماني أب أوان نايزم صحابة زياتهم ترأيوا بفضل الله عز وجل زولنا مجرى الشاي كونن ولا عالم حجي كم زنريو زلنا بعمز أطلق لقاء انت هلوت انتاي كخونيو كمتسي أوان ون نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام كاب سماي زوردلو أوان كمتسيو مسوردو نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام أفت أوانتي زعل مزيئة أب تحت مريحنتناتهم كتهلويا كمون المهدي زبهال كمسيو زي المهدي زدماني محمد بن عبد الله زبهال كافت علاماتنا يوم القيامة بزعبو خنتقسينا إن شاء الله في تزمسي دروسناتنا زون زوردلو أوان أفت أوانتناتهم تاي كخونيو بالتعمي سلام كخونيو مريت نتاي كسفنايو رقاءات كسفنايو سلام كسفرايو دك سبات نتاي كخونيوم بسلام كنبريهم عمس زبهال كل عاليو أفت أوان اتي سلازي اتزحلفة ترأيو در رأيون بحجي بزعباز قد يوزون قالوا بإذن الله سبحانه وتعالى كذلك انتهى لنا خفتي علامات ناي يوم القيامة نبي صلى الله عليه وسلم دنقرنا دماني نبي عليه الصلاة والسلام تايلو منها كأكد من قيام الساعة انتهي كما تسئيلهم حوخت وتسئيلهم إذا حوزئا كم من تايك توتسئيلهم كاب حجازي لهم حجاز زي بعل جدة مكة مدينة أو تاتكباب دلو إذا حجاز تبعيلي يسوع كابزو بوتازي انتاي كوصي لهم النبي عليه الصلاة والسلام حوخ وصي لهم إذا حوزي زوصي لهم النبي صلى الله عليه وسلم محير من واح ناتوسي انتاي كبره لهم بصرة تبها العدي شامتو الله إذا بصرة زيئة رحقتي أخاب مدينة عند حرد أريخايا ونايك ندي شحز خون كلمة الرحك أتعلوا إذا بوتازيئة أب أنتاي كخوني لهم اتي كساد ناي جمل برهان ناي زحوزي كرخبو إيلو الله أكبر يعني بمحير من واح ناي زحوزيئة انتاي كخوني مالتيو أبوصرة خون كاسي جمل اندحر داري خيات خساد ناتا برهان كرخبايو كاب منتاي دمس برهان كاب زحوزي كاب حجاز دوز أتحويلهم نبي صلى الله عليه وسلم انتاي يبل الإمام النووي أب مبل شدشت 254 هجرية عامة هجرية يبل أبزؤ وانزي خرجت نار من المدينة إلو كاب مدينة حو وسيلو الحرز بها البوتالو أم مدينة كافت بوتات انتاي وسيلو حو وسيلو إذا حوزين لعن سماء يديبو إلو نويح صنيحيلو خندي ورحزو خون صنيحو وي ورحزو خون صنيحو يبل زي زك أسألو نبر أوان كندي سبات أفت أوانتي سبات نعو معاصرة زقبروا له أفت أوان تزنبروا انت تحاتتو يلو زم سبات زياتهم عابو مخانو زحوزي أم مدينة زنبروا لعلى 5 بسحة مسكيروم يلو كالوت سبات ونيبل الإمام ابن كثير انتايبل كالوت سبات ون حاتيتنا أعرابي بل زم أعراب انتايم هاقرسب قيشتي كابعدنا بعد زخوديهم زم سبات زياتهم دماني حاتيتنا يوم بل انتاي لهم حاتيتهم كمز زبها الحوث رئيهم دوم استبهالو رئينا يلوم أما انتايم زم سبات زياتهم ترأيهم أبكبابنا بصرة زبها العدي بصرة زي أب شام مالتيو زياتهم يلوم رئينا أجمال ناتنا اتن جمال ناتناسي انتاي مسيوان برهان مسيوان افتي كساد ناتن يلوم كابيد مسيو زم سبات زياتهم ما يفلطوون لكن أهل المدينة افتقوا انتي انتاي وردوا منيرو مالتيو أهل المدينة زحو زيا وطياني رأفت أوانتي
እቲ ነቢ عليه الصلاة والسلام ዝበልዎ الله أكبر እዚ ሓደ كفت علامة ናይ علامات يوم القيامة طبعا እዚ ታሪክ ዝደሊ ሰብ ኣብ ታሪክ ኩሎም ቶም مؤرخين እስላም ይኹኑ ደይ እስላም ይኹኑ ኣብቲ ታሪክናቶም እንታይ ይገብርዎ እዮም ማለት እዮም የስፍርዎ እዮም ክራእዩ ተመሊሶም ክርእይዎ ይኽእሉ እዮም ዝጉዳይ እዚ እንታይ ዝረዳእና علامات كافቲ ናይ ንቡዋ ናይ ነቢ عليه الصلاة والسلام እቲ ዝበልዎ ملكتات يوم القيامة بعيني الترأي أب أوانو مالتيو كذلك طبعا إذا حوزي أتوصي دلا أيني تحوي كونتن كقدم يوم القيامة الحو توصي كاب منتاي توصي كاب مدينة عفوا كاب يمن توصي حولا إذا حوزي أنتاي تقبر مالتي ندك سبات أكيبا نامنتاي توصدم ناب أرض المحشر توصدم ناب شام توصدم حولا إذا حوزي مدينة رأيت إتا أب يمن ترأي نسا أي كونتن نسا خالية إن شاء الله دحراي أفتي سلسلة دروسنا نوصد دلنا كنريعينا بحول الله سبحانه وتعالى كذلك كافتي علاماتنا يوم القيامة النبي صلى الله عليه وسلم دنقرونا دماني التراءي دماني انتهي لنا إلوم نبي عليه الصلاة والسلام ضياع الأمانة إلوم لا إله إلا الله أمانة خطفي إلوم النبي عليه الصلاة والسلام عجيب امنت كتأفي إلوم إذا امنت كتأفئيو دخونا سب حج اندحر دا أحتيت كايو إسلاما يخون دي إسلاما يخون امنت على اللودو بزقوان اندحر دا الكاين انتا لك امنت نيرو قدم نيرو امنت حدا سب عسرت غرشي هيب كايو تعسرت غرشو كا شرفت غيرو أي ملسل كان كم تذهب كايو مسغمتا أفتاد مسخايا أوان مسحتت كايو نستا خمدلا تتعاصيفات ذهب كايو تملسا كايب لك بمحير منتاي بمحير امنت نيرو أفت أوان تمالتيو لكن كمسيو أواني لهم نبي صلى الله عليه وسلم تضيع الأمانة أمانة تتأفئ لهم إذا أمانة مدفع عينتات اللوو وزح عينتات اللوو قدام النت حادة مسؤولية نحادة مزنت نزي قبؤخ تهبون كلها زي قبؤخ وسن كل حادة سب مزنت ناتو دخونا يخون مريح النت يخون دخونا يخون إدارة ناي سراح يخون أما حدار ناي بيت مرتي يخون ولا أما حدارنا شركة يخون أما حدارنا هاجر يخون قلي يخون دايما زنتو نعو زي قباء دوسد الأوان إذا حدا خفتي ضياع الأمانة تباهيلو يسوع تفقاتنا منتاي تفقاتنا أمانة تباهيلو يسوع مالتيو فالنبي عليه الصلاة والسلام تايلم إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة لهم دحردا أمانة في آسي انتاي قبر اتا ساعة تسبيا لهم اتا يوم القيامة تسبيا أخي لا يا قريبا يا يلوم النبي عليه الصلاة والسلام حاتيتم من النبي عليه الصلاة والسلام وما إضاعتها انت أيتوي أمانات أفئو خبهالسي انت أي عينتوي لما من النبي عليه الصلاة والسلام انت يلوم النبي عليه الصلاة والسلام إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة اندحر دا أحد نجر نابزي أهلناتو اندحر دا أخيدو نافتو زي قبؤو سب اندحر دا أخيدو انتظر الساعة يلوم حج اندحر دا ريخايو حدا سب نحانت صراحة يحز دا يقبؤون كله كما يقيرو نمنتا أبؤو زي مديرنا مدرسة عندي أبؤو نايزا كامباني زي أمراح عندي أمغا أبؤو سلازخونا أمسيوو إذا سب زي سحيفو يكئل أما حديرو يكئل قلي يكئل لكن انتاي سلازلوو وساطة سلازلوو مأكلاي سب سلازلوو نعو أمساء سلازلوو حقازي قون سلازلوو حقو سلازلوو أمسيوو مفتو زي قبؤو وتا كوفا بيلومون سبزي إذن تاي مالتيو إذي خافتي ضياع الأمانة أيو إذي سبزي خندي سب كبالاشيو قال سبات تخكل فلتت ديبلو من كلو انتهي يقبرو نحنا فلتاتينا يلوم دخونا نقر نعوم زي قبؤون بوتاتات يحزو حدا سب متي انتهي يبلك أنا حكيم يبلو نحكمنا دي سقبه سراح وإما دي سقبه تمرتي دي وسدن كلو حكيم يلو خندي هيوت يتفق إذي سبزي كندي سبات انتهي يقبر يمرز مالتيو كمز خمز الدعم سلي بزوح نقر بزعبة ضياع الأمانة ات النبي عليه الصلاة والسلام دنقرونا انتهي مالتيو بزوح نقر كاو ترأيو يرأيون الله أبز أول نازي هذي حافتي كافتي النبي عليه الصلاة والسلام دنقرونا نقريو كذلك كافتي علامات نبي صلى الله عليه وسلم دنقرونا نا يوم القيامة الترأي دمان انتهى لنا إلوم ضياع العلم لا إله إلا الله علمي كتأفي إلوم النبي عليه الصلاة والسلام علمي خبها لهم كله اتزتأفي علم انتهيو علم الكتاب والسنة ناي كتابن ناي سنان فلتت مالتيو ولاون إذا علم زي أما صحفتي انتهلوه
ንዑ ኣብጻሕቱ እቶም ትኽክል ኣብጻሕቱ ናቱ እንድሕር ዳ ጠፊኦም እዚ እንታይ ማለት እዩ ናይቲ ፍልጠት ጥፍኣት ይዘረዳእካ ማለት እዩ ኣማ ናይ ዱንያ አልሐምዱሊላህ ከም ዝንሪኦ ዘለና ሕጂ መዓልቲ መዓልቲ እንታይ ማለት እዩ علمي يوسخ له لكن ناب آخرة مستملس حد سب كبزات الدنيا زي أنا بقبر مسأته يوم القيامة مستسئ اتمس رب سبحانه وتعالى ذرة خبو علمي إذا علم زي كتفي له مع النبي صلى الله عليه وسلم ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم تايلمنا إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا من صدور العلماء له رب سبحانه وتعالى سي اتعلمي كابدك سبات كافت لبا منزعي كون ندوس أيلم تايد أيلم إنما ينتزع العلم بموت العلماء له انتهي رأيو اتهم علماء يومتهم اتعلم مسؤم يدفن لهم لا إله إلا الله شو انتهي لهم حتى إذا لم يبقى عالم شعو عالم زبهال مستسأنا عالم زبهال مزيت رخبي لهم اتخذ الناس رؤوسا جهالا لهم دك سبات انتهي يقبروا مرحتنا هايمانوت تباهيلهم بتصوع سبات اتهم فلتت دي بلوم بزعبا قرآن حنت زي فلتو زعبا سنانا النبي عليه الصلاة والسلام ولا حنت دي فلتو زم سوازياتهم قفتاناتهم انتعبيو عمامتناتهم انتعبيو جحمناتهم انتبزحو زم سبات زياتهم فلتت ولا حنت دي بلوم كلو انتهي يقبر مالتيو دك سبات زياتهم كم علماء غيرو يوسدم لهم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا زم سبات زياتهم مسيوم يحتوا وموني اتهم دي فلتو سبات نزوم جهال دخون سبات زم قفتان دعبيو انتاي دقبروا عمامتناتهم زعبيو جحمناتهم زعبيو طبيعة الحال حدا عمامتناتو زعبيه ويدماني قفتان ناتو جحمناتو زعبيه كلهم زياتهم انتاي مالت هيكونون فلاتات هيكونون مالت هيكونون انتاي دا حدا فلتت ديبلو نزوم فلاتات زياتهم نخمسل انتاي قبر لباس ناتهم يخدن لباس ناتهم تخدينو انتاي قبر مالتيو انا فلات ايلو ندك سبات يتالل شو انتاي لهم فسئلوا لهم يحتتو زم سبات زياتهم شو انتاي لهم فأفتوا بغير علم بزي فلتت ندك سبات انتاي بلوم إذا خمزي حلالي إذا خمزي حرامي كم زخت قبر لك كم زخت قبر يا بلكان بزي منتاي بزي فلتت لهم شو انتاي لهم النبي عليه الصلاة والسلام فضلوا وأضلوا نسوم يطفئوا دك سبات من مسوم يطفئوا لهم النبي صلى الله عليه وسلم إذا حواتي دحر دارينا يبزقوان زي بزحيو كندي سبالو دي فلات أنا فلات يلو دزارن دحر دا أبدين حتيت كايو انتاي يخون مالتي وزي لك أونتي يخون أنا خمزي زيد خمزي انديو زي حلال انديو زي حرام انديو يا أخي العزيز زي ندك سبات كم زت سلا تفلت دلكا نزي رب سبحانه وتعالى حلال دي بولو حلال ايتبل رب سبحانه وتعالى حرام دي بولو حرام ايتبل زي فلتت هاي تزارب نفس خاطة فيه كان ندك سبات كي تتفق مانتي سلا زحواتي زي نبي عليه الصلاة والسلام دبلوه علمي كل عاليو ازي ترأيو مالتيو بمنتاي ترأيو علماء مسحاتكم موتيوم يلوم زم علماء زياتهم مسموتو دمان انتاي كخونيو اتي علم مساتهم كدفنيو اتي علم اندحر دا مسؤم تدفينو دمان انتاي كخونيو يعني دك سبات دي علماء يلوم كحزيوم بزي دماني كتفو يوم تم سبات مسؤم كأسبات كتفو يلوم ماتيوم لذلك احواتي انتاينا نبل علم زلو سبد الدحريو خنكيد نعو كتقبلنا خنحزو نمنتاينا نسب زد الدحريو نخيد نمنتاي بركنا عصفنا خابزم سبات زياتهم نعلم نمنتاي نزوم سبات زياتهم تحتي لنا مساتهم انتاي نقبر علم نقسم نمنتاي ندحر دا تباهيلو زوم سبات زياتهم ناب رب سلا زبصحنا زوم سبات زياتهم سبب ناي نجات ناتنا سلا زخونو زوم سبات زياتهم نسوم سلا زخونو تحقنت دفلطنا لذلك نمنتاي نخبر علماء زم علماء زياتهم من قدنا يمنتاي سلا زخونو من قدي ناي جنة سلا زخونو زم سبات زياتهم حلال كفلت دليه بمن قدم فلت حرام كفلت دليه بمن قدم فلت كله خمس سلا زخونه اتزقب ان انت اي مالتيو نزم سبات زياتهم بركه عصيفه زم سبات زياتهم كاب الدنيا خيت لعالون كله كاب اتم علم خقسم كاب اتم كفلت نمنتاي بدحريو بزيو كم زنطقسو زلنا بزوح علاماتنا يوم القيامة خمسيو بزوح ملكتاتنا يوم القيامة خمسيو انتاي كمثلنا يو بز قداي زي نورمال كمثلنا يو يمكن ناو انت نقبر نخيل ناو طنبلح كنبل نخيل لكن زم سازياتهم انتاي يقبروا يقلصوا لنا زي تتخكل زي حلال زي حرام يلوم تقبروا لنا مالتيوم زم سازياتهم كقلصوا لنا مالتيوم فالنبي عليه الصلاة والسلام اتزحبرونا بزعبنا يمنتاي بزعبا رفع العلم اتي علمي كتفق مخانو اتي علمي
كبرس مخانو دنجرنا بزوح كأو ترأيو والحمد لله للأمة باقية نزا أمة زي أدماني زترفوا علماء بزحات هلو زياتهم من كي تلعالون كله كل تعلم خيط أفقنا كله انتهي نكبر دد حريقهم نخيد ما انت انتاخ نقبر اتعلم خبعتهم كنقسم اتحلال كنفلت اتحرام كنفلت بدحريقو اترب سبحانه وتعالى دفت ونقر ما انتي كنتكبر أحواتي أفتي دروسناتنا نقصل لنا بزعبة أشراط الساعة ملكتاتنا يوم القيامة أو إنا نقصل لنا بزوحي نسو كساب حجي إزو سيدنا يزلنا قلل بنا أيكونا كسلتينا بحول الله سبحانه وتعالى نايلوم معنتي درسنا أبزخنا عطوينا أفتد متسوون كنكسلنا بإذن الله سبحانه وتعالى نفتد دروسناتنا كساب شعوه صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله جل وعلا مريت سمايين مسفترة عدمك يا رب سبحانه وتعالى نزاد الدنيا لما عنتي أبى الدنيا تنبر فجأة دماني أخيرات مسائي قبران أحواتي حجناي زلنا دروسناتنا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة أيو نأشتو ملكتاتنا يوم القيامة تبايلو زسوع إزي قليئو قدم حج تراي قليئو حج بزقوان نازي نرئيو نقرات اللو اتقليئو دماني قنا ديمتس ناؤنا من قدو دلنا هنياتو نستوزقننا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة لنأشتو نوصل كمينا اتن عبيتي أشراط الساعة نسن اندحرد أمسين قيامة أفتي بداية مجمرنا قيامة بسيحة خمزلة يردان لذلك انتايب الآن انتا زي تأمن بمحمد صلى الله عليه وسلم انتا بزناي مجرش نبي دي تأمن دخونك تحشك نعا نفتغنع من قد تودي بالتساوي يغربون